السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو التمرين الاول في لابارتي ديال تفاعلات حمض مع القاعدة. اذا نقراو النص ديال التمرين. On prépare dans un laboratoire de chimie une solution aqueuse d'acide butanoïque C3H6CO2H aqueuse de volume V et de concentration molaire C égale à 1 10 à la puissance moins 2 mol litre moins 1. Le pH de cette solution est pH égale à 3,41. On modélise la transformation produite par l'équation chimique suivante. C3H7CO2H aqueuse plus H2O liquide. Il donne C3H7CO2- aqueuse plus H3O+. Première question, déterminer le taux d'avancement final de la réaction et déduire. إذا قبل ما تبدا اي سؤال ولا قبل ما تجاوب على اي سؤال، اول حاجه خصك ديرها في الورقه ديال الوسخ هو لو طابلو دافونسمون. اول حاجه يعني قبل ما تبدا كاع الاسئله خصك دير لو طابلو دافونسمون ديالك، حيت الا ما قاديش لو طابلو دافونسمون ما غاديش تقد تجاوب على الاسئله. اذا اول حاجه واخا ما يطلبوهاش لك هما، خصك ترسم لو طابلو دافونسمون ديالك في الوسخ وتخدمو تعمرو هو الاول، عاد تقرا الاسئله. هذه هي اول حاجه. اذا الى عمرنا لو طابلو دافونسمون اشنو عندنا؟ عندنا اول حاجه هي لو ديما كيكون اونيكسي دونك كوافير. شنو تيكون عندنا؟ التي انيسيال اشنو عندنا؟ عندنا سي فوا في، عندنا هنا زيرو مزيان. دونك ليطا انترميديير اشنو عندنا؟ عندنا سي فوا في ناقص اكس، وعندنا هنا اكس، عندنا اكس. ليطا فينال عندنا سي في ناقص اكس فينال، عندنا هنا اكس فينال، عندنا هنا اكس فينال. اذا من بعد ما حددنا لو طابلو دافونسمون غادي نمشيو نقراو الاسئله ديالنا. السؤال الاول اش كيقول لك؟ ديتيرميني لو طو دافونسمون فينال دو لا رياكسيون اون ديدوير. اذا السؤال الاول خصنا نحسبوا لو طو دافونسمون. اذا لو طو دافونسمون par définition égale à combien؟ égale taux égale à x final sur x max. اذا اول حاجه خصنا نديروها هو نحددو x final ونحددو x max. اذا اول حاجه غنحددوها هي x final. دونك الا غنحددو x final فين غنمشيو لو طابلو دافونسمون. اذا داكشي علاش قلت لكم قبل ما تبداو تجاوبوا على الاسئله دائما حطوا لو طابلو دافونسمون حداكم. اذا حيت لو طابلو دافونسمون هو فاش غتخرجوا التمارين كاملين، تما فين غتخرجوا الاسئله كاملين ديال التمرين. اذا اول حاجه غنديروها غنمشيو لو طابلو دافونسمون، غنشوفوا بان x final égale un nombre de moles de H3O+ à l'équilibre. دونك كنلاحظوا توجور كنخرجوها الا عندنا رياكسيون داسيد مع لو، توجور كنمشيو ل H3O+. اذا x final اش كتساوي عندنا؟ x final égale n à l'équilibre de H3O+. اشنو كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير دو H3O+؟ هي لا كونسونطراسيون دو H3O+ فوا لو فوليوم. اذا حنا حددنا x فينال، ها هي x فينال ديالنا. من بعد ما كنحددو x فينال كنمشيو كنحددو x ماكس. اذا غنمشيو نديرو دوزيام ايطوال غنديرو x ماكس. اذا باش نحددو x ماكس كنمشيو كنشوفو لو رياكتيف ليميتونت ديال المتفاعل المحيد. بما انه عندنا تفاعل ديال الحمض مع الماء، اذا الماء ديما تيكون اونيكسي، اذا المتفاعل المحيد هو C3H7CO2H. اذا في ليطا ماكس غتكون عندنا سي فوا في ناقص اكس ماكس. شحال كتساوي عندنا؟ كتساوي عندنا زيرو. اذا اكس ماكس ايكال سي فوا في. اذا حنا حددنا اكس ماكس. من بعد ما كنحددو اكس فينال وكنحددو اكس ماكس كنرجعو للعلاقه ديالنا وكنعوضو. اذا هذه اش كتعطينا؟ اكس فينال قلنا هي لا كونسونطراسيون دو H3O+ فوا لو فوليوم سور لا سي فوا لو فوليوم. اذا غنسامبليفيو بلو فوليوم
دونك غادي نسامبليفيو بهذا لو فوليوم هذا. اشنو غيبقى لينا؟ غادي يبقى لينا لا كونسونطراسيون دو H3O+ sur C. دونك هذه هي طو. دونك إلا رجعنا للتمرين ديالنا اشنو غنلقاو؟ غنلقاو بأنهم عطاونا لا كونسونطراسيون ديال لاسيد بوتانويك اللي هو 1 10 على بويسونس موان 2 وعطاونا لو بي اش ديال لا سوليسيون اللي كتساوي 3.41. اذا ما عطاوناش لا كونسونطراسيون دو H3O+. فين غادي نخرجوها؟ غنخرجوها من العلاقه ديال بي اش كتساوي موان لوغ دو H3O+. اذا H3O+ كتعطينا 10 أس ناقص بي اش. اذا فاش غنرجعوا ليكسبريسيون ديال طو اشنو غنكتبو هنا؟ اولا غنكتبو بان H3O+ كتساوي 10 أس ناقص بي اش. دونك هادي ضروري نحطوها هنا. دونك الا عوضناها هنا اش غتعطينا؟ غتعطينا 10 أس ناقص بي اش على سي. اذا التطبيق اعدادي ابليكاسيون نيميريك غنلقاو طو إيكال 10 أس ناقص 3.41 مقسومة على 10 أس ناقص 2. دونك 10 أس ناقص 2. دونك شحال كتساوي عندنا؟ إلا حسبناها غنلقاو 3.8 10 أس ناقص 2. دونك قال لنا في السؤال ديتيرميني لو تو دافونسمون اون ديدوير. دونك اشنو كنلاحظوا بان طو كتساوي 3.8 10 أس ناقص 2 انفيريور ا 1. دونك اشنو قلنا في الدرس؟ الا كان طو اصغر من 1 كنقولوا بان التفاعل محدود، يعني لا رياكسيون est limitée. est limitée. دونك عندنا التفاعل محدود. الا لقينا طو كتساوي 1 كنقولوا بانه لا رياكسيون توتال. اذا السؤال الثاني كيقول لك trouver en fonction du C et de pH l'expression de quotient de la réaction QR à l'équilibre puis calculer sa valeur. فهاد السؤال هذا غادي نحددو لو كوسيون دو لا رياكسيون à l'équilibre. اش كنعرفوا بان لو كوسيون دو لا رياكسيون à l'équilibre QR à l'équilibre شحال كتساوي عندنا؟ كتساوي عندنا لا كونسونطراسيون. دونك الا رجعنا l'expression bien la réaction chimique, la concentration des produits sur la concentration des réactifs. ولكن ديما اش دوزو كما قلنا في الدرس بان اش دوزو كنعتبروها كتساوي 1، لا كونسونطراسيون ديالها كيساوي 1. اذا الا جينا ليكسبريسيون ديالنا شنو غنكتبو لا كونسونطراسيون دو H3O+ fois la concentration ديال C3H7CO2- sur la concentration ديال C3H7CO2H. اذا حنا حددنا نديرو هنا اليكيليبر هنا اليكيليبر. اذا من بعد ما حددنا لو كوسيون ديال لا رياكسيون غادي نمشيو نحددو لي كونسونطراسيون. اذا اول حاجه غادي نديروها هي نحددو لا كونسونطراسيون دو H3O+, la concentration de C3H7CO2-. إذا من خلال الجدول الوصفي شنو كنلقاو؟ بأن la quantité de matière de H3O+ كتساوي la quantité de matière de C3H7CO2-. إذا غتكون عندنا X فينال بعدا كتساوي N de C3H7CO2- كتساوي N de H3O+. إذا هنا اش غادي يعطينا؟ لا كونسونطراسيون دو C3H7CO2- فوا لو فوليوم كيعطينا لا كونسونطراسيون دو H3O+ فوا لو فوليوم. إذا اشنو غنديرو؟ غادي نسامبليفيو لو فوليوم، غيبقى لينا لا كونسونطراسيون دو H3O+ ها هو
C3H7CO2- كيساوي لنا لا كونسونطراسيون دو H3O+. إذا حنا حددنا لا كونسونطراسيون دو H3O+, وحددنا لا كونسونطراسيون دو C3H7CO2-. إذا هادو هما أول حاجة غنديروها هما نحددو لي كونسونطراسيون. دونك في لا بارتي 2 غنمشيو نحددو لا كونسونطراسيون دو C3H7CO2H. إذا في لا بارتي الثانية غنشوفو C3H7CO2H. إذا من خلال الجدول الوصفي اشنو عندنا؟ à l'équilibre عندنا la concentration ou bien la quantité de matière. عندنا la quantité de matière N de C3H7CO2H شحال كتساوي؟ هي هذه كاملة هي la quantité de matière de C3H7CO2H à l'équilibre كتساوي لنا C fois V ناقص X final. إذا هذه اش كتعطينا؟ هذه لا كونسونطراسيون C3H7CO2H فوا لو فوليوم كيعطينا C فوا V ناقص X فينال. إذا إلا رجعنا لو فوليوم من الجهة الأخرى شنو غيكون عندنا؟ دونك هاد لو فوليوم هذا غنرجعو لهنا غادي يكون لنا هي C3H7CO2H كتعطينا C fois V ناقص X فينال sur لو فوليوم اللي هي C fois V sur V ناقص X فينال sur V. إذا غتمشي لينا هنا V مع V غتساوي لينا C ناقص X فينال sur V. إذا إلا رجعنا لهنا ليكسبريسيون ديال X فينال شنو غنلقاو؟ بأن لا كونسونطراسيون دو H3O+ كيساوي لينا X فينال سور في. إذا إلا جينا من هنا إلا انطلقنا من هنا اشنو غتعطينا هادي؟ بأن X فينال كتساوي H3O+ فوا لو فوليوم. إذا H3O+ اشنو كتعطينا؟ هي X فينال سور في. ها هي هادي. دونك هي هادي اللي عندنا هنا هاد ليكسبريسيون د هذا هو H3O+. إذا اش غيعطينا هنا؟ غيعطينا C ناقص لا كونسونطراسيون دو H3O+. دونك هذه هي C3. دونك هذه هي C3H7CO2H. دونك هذا هما لقينا دابا لي زيكسبريسيون بجوج هما لي زيكسبريسيون ديالنا لقيناهم. إذا غنمشيو نعوضو في لا غولاسيون ديالنا كو ار à l'équilibre كيساوي لينا H3O+ fois C3H7CO2- sur C3H7CO2H à l'équilibre. شنو كيساوي عندنا؟ هذه كتساوي عندنا H3O+ au carré. هادي غتعطينا H3O+ au carré. دونك هادي لقيناهم كيتساواو. دونك H3O+ au carré ها هما كيما لقيناهم هنا. وعندنا لتحت ها هي ليكسبريسيون دو C3H7CO2H هي C ناقص H3O+ sur C ناقص H3O+. دونك شنو كنعرفو حنا؟ كنعرفو بأن PH كتساوي موال لوغ H3O+. إذا H3O+ كتعطينا 10 أس ناقص PH. إذا إلا جينا نعوضو أشنو غنلقاو؟ هي 10 أس ناقص PH كل أو كاري مقسومة على سي ناقص 10 أس ناقص PH. إذا إلا عوضنا لقينا بأن PH هي 10 أس ناقص 3.41 لكل أو كاري مقسومة على 10 أس ناقص 2 ناقص 10 أس ناقص 3.41. دونك إلا درنا التطبيق العددي غادي نلقاو 1.57
10 أس ناقص 5. إذا question 3, déduire la valeur de pKa de couple C3H7CO2H C3H7CO2-. إذا باش نحسبوا la valeur de pKa غادي ننطلقوا من l'expression ديالها. أشنا هو l'expression de pKa؟ donc l'expression de pKa هو pKa كتساوي لينا moins log de la constante d'acidité Ka. إذا أول حاجة غنديروها هو نديتيرمينيو l'expression de Ka. donc شحال كتساوي عندنا Ka؟ أشنو قلنا في الكور؟ قلنا بأن la concentration ou bien la constante d'acidité Ka كتساوي la concentration de la base sur la concentration de l'acide fois H3 au plus. إذا ما كنحتاجوش المعادلة اوتوماتيكمون تنخرجوها بلا معادلة. قلناها في الدرس اللي باقي ما شافش الدرس يرجع لي فيديو راه غادي يلقى الدرس ديال لي ترانسفورماسيون اللي هي او رياكسيون اسيدو بازيك. إذا إلا عوضنا اش غتعطينا C3H7 CO2- sur C3H7 CO2H fois H3 au plus. إذا أشنو كنلاحظوا بأن هاد ليكسبريسيون هذا كيساوي لينا QR à l'équilibre. donc هاد ليكسبريسيون هذا هو QR à l'équilibre. إذا أشنو قلنا ديما في la réaction de l'acide avec l'eau كنلقاو بأن la constante d'acidité كتساوي le quotient de réaction à l'équilibre كتساوي la constante d'équilibre. إذا هذه كتساوي لينا K la constante d'équilibre. إذا automatiquement غنقولوا KA كتساوي QR à l'équilibre كتساوي 1.57 10 أس ناقص 5. إذا حنا لقينا لا فالور ديال لا كونستونت ديكيليبر. إذا جينا نعوضوها هنا اش غتعطينا هي موان لوغ دو 1.57 10 أس ناقص 5. دونك هذا هو بيكا. شحال كتساوي؟ دونك إلا حسبناها غادي نلقاو 4.80. دونك هذه هي بيكا، هي لا فالور دو بيكا. إذا وصلنا للنهاية ديال الفيديو ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله.